السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنىكم تكونوا بخير على خير. لاباس عليكم؟ قرب عندكم شي عيد، شي روينه، ياك بخير؟ اليوم غادي نحضر معكم واحد الصابلي اللي تنجرب كميه كثيره، نخرج منه 3 تشكيلات. عندنا كيلو ربع ديال الدقيق الفرص، الدقيق على حساب الخليط، على حساب البيض، حساب الزبده، على حساب الخليط. المهم انا غندير كيلو وربع، نشارك معكم كيلو وربع تنشوف شحال بيخرج ليا. عندنا 2 كيسان سنيده، 2 كيسان الزيت، عندنا واحد ساشي تاع سكر بنكهه الفانيلا، عندنا 2 خمارات حمرين، عندنا 4 البيضات، عندنا دانون الفاني، عندنا زبده مارغرين. انا كنخدم باللذه اللي كنخدم بها في الحليوات ديالي، وقبيصه الملح. غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخدو الزبده ديالنا، يا كنت حاطه على درجه حراره المطبخ، ولكن كنحكوها في الحكاكه باش تسهل عليا الخدمه ديالها. كنحكوها كما كتشوفوا، كتجي طويله حكاكه اللي كتخرج في الطول. نخدموها هكا باش تجينا ساهله في الخدمه ديالنا بلا ما تدبي فيها. نحكوها كلها هكا، كتسهل عليكم الخدمه باش دغيا كتذوب من تزيدي عليها سنيده والبيض والزيت. تجي من تحك تجي زوينه سهله في العمل. غادي نضيفوا ليها 2 كيسان ديال سنيده. ضفنا الكاس الاول، نضيفوا الكاس الثاني، ونخلطوها مزيان، نعجنوها بيدينا، تنعجنها بالكف ديالي، ندلكها مزيان مع سنيده. كتسهل علينا البنات كما قلت لكم، مع من تنحكوها كتسهل علينا الخدمه ديالها. خلطوها مزيان. نضيفوا قبيصه الملح، ودابا نديروا البيض، 4 البيضات ديالنا. نديروا بيضه بيضه، ونخدموا العناصر مزيان. ندلكوا البيض مع الزبده سنيده. ندلكوها مزيان. ونضيفوا دابا الزيت، 2 كيسان ديالنا تاع الزيت، ونحكوهم مزيان مع الكسريه تنسجموا لينا.
غادي نضيفو دابا الضمن ديالنا د الفاني اللي قلت لكم شاركت معكم في المقادير. طالونط الفاني يعطي فيها واحد النسمه زوينه في الصابلي. ونديرو سكر الفانيلا ديالنا نخلطوه مزيان. نبداو نضيفو الدقيق كما قلت لكم البنات، هي بشويه الدقيق حتى نشوفوا تجمعنا الخليط. منقصحوش العجينه تكون رطبه، تكونش جاريه وما تكونش قاصحه. ما جمعنا العجين ديالنا كما كتشوفوا كتجي رطبه. غادي نغطيو عليها واحد ربع ساعه عاد نبداو الخدمه ديالها. البنات كما قلت لكم الحلوه ديالي غادي نخرج منها 3 تشكيلات، جوج بالشوكولاط، وحده بالشوكولاط الابيض، وحده بالشوكولاط الكحل، والاخرى غادي نلصقها بالكونفيتير كيجيو زوينين. استسمح على واحد الغلط درتو، سمحوا لي راه دوخني الصيام وعرفتي في هذا العيد شقا وجري ما جري. ايوا قلت لكم الخمارات ما تنديروهمش في الصابلي، خطأت البنات سمحوا لي. غادي ناخذوا بلاستيكه، عندنا جوج بلاستيكات، وحده كنديروها من التحت وحده من الفوق، ضروري حيت الصابلي يمكن غادي يتسرح لينا الا ما درناش ليه بلاستيكات. غادي نحطوه هكا كما كتشوفوا، وغادي ندير فوقو بلاستيك اخرى يكون نقي، ونبداو نسرحو على هذا الشكل. تناخذو من الوسط، تنجيو من الوسط ونضربو هكا من الوسط ونضربو، نعاودو ندورو ناخذو من الوسط ونطلعو، وعاوتاني من الوسط ونهبطو بهذه الطريقه. هذه ساهل دغيا كيتسدلك، العجينه كتكون رطبه دغيا كيتسدلك. ضربو هكا بالمدلك. دوخني رمضان وحطيت الخمارات ما عرفتش علاش حطيتهم. المهم صافي ما كنديروش فيها البنات الخمارات كيف ما كنقول لكم. صافي العجينه ديالنا نشوفوا القياس صافي. غناخذوا هذا المرشم هذا. البنات اللي متوفر عندكم في المراشم ديروه، اللي يعجبكم في الزواقه داكشي كيبقى اختياري. انا عندي هذا هو باش كنقطع على هذا الشكل هذا. قطع هكا حليوتي. الطاوه ديالي كما شفتوا هي دهنتها بالزيت، ونرشم هكا حليوات ديالي. هانتوما نسطوهم في الطاوه ديالنا، الطاوه دهنتها بالزيت. نهزو الحليوه ديالنا نسطوها في الطاوه. جاي بشويه يجينا راه رطبه باش ما تهرش لينا. ونكملو بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا الطاوه ديالي يعني عمرتها بهذا الشكل هذا. الفران راني شاعله عليه، غادي ندخلها طيب ونتلاقاو مع الشكل الثاني. غادي نسرحوا البلاستيكه ديالنا كما كتشوفوا، ونهزوا قياس العجين ديالنا ونحطوه باش نوجدوا الشكل الثاني.
ديروا فوقو بلاستيك اخرى ضروري كما قلت لكم صابلي منه. وغادي نبداو ندلكو العجين ديالنا كما كنقول لكم من الوسط لتحت ونعاودو من الوسط للفوق. قلبوها ندوروها باش تدلك لينا كلها. دلكنا العجين ديالنا صرحوها مزيان. ديك اللي غندير فوقها الشكلاط هاد الشكل الاول ولا الشكل الثاني غادي نخليها تكون ما تكونش رقيقه بزاف، والشكل الثالث هو اللي غادي نرقق حيت غادي نلاصق جوج. مع الشكل الاول غادي ماشي كاع يكون غليظ ولكن غير شويه يبان. جربوا هاد الصابلي كيخرج كميه كثيره. المرشم ديالي الثاني هو كما كتشوفوا مرشم عادي، حيدت ليه هذاك البسط ديالو هو باش غادي نقطع. وغادي نبدا نقطع في العجين ديالي مزيان. نوريك على المرشم على شكل وريضه. غنديرو فوق الشوكولاط الابيض هذا نبداو دابا نحطوها في الطاوه كما كتجي شتا على شكل وريضه. نديرو فوقها هذه الشوكولاط نصفوها في الطاوه ديالنا. تنحيدها بوحده بوحده نصفو في الطاوه ديالنا. ونبداو نهزو بوحده بوحده ونصفو في الطاوه ديالنا اللي مدهونه بالزيت. الطاوه الاولى دخلتها للفران، نتابعوا ليه في التربيه كيطيب ما تغفلوش عليه. نكملوا بهذه الكيفيه هذه. تخرج لينا كميه كثيره. انا ضبطت المقادير، درت 4 البيضات وجوج كيسان باش خرج منه شكيلات. كما قلت لكم على حسب الطبع اللي عندكم، الشكيلات اللي يعجبكم ديروهم. ممكن الا بنخرج منه حتى 4 ممكن الا شاط ليا العجين ندير منه 4 شكيلات. وغادي نكملوا العجين ديالنا بنفس الطريقه. الثاني كما كتشوفوا البنات ها هو عمرته في الطاوه ديالي. غادي ندخلو حتى هو من الفوق للفران ونمشيو للشكل الثالث. غادي نمشيو للشكل الثالث بنفس الطريقه. نسرحوا العجين ديالنا بين جوج بلاستيكات. ونبداو دائما بالوسط نطلعوا الوسط ونزيدو. الطابع هو هذا اللي عندنا في وسط قليب. غادي نديرو رشمه غير عاديه ورشمه غادي نديرو ونهبطو هذا القليب هذاك. كتشوفوا غنديرو رشمه وريضه كما شفتوا، ورشمه غنديرو له ريضه وننزلو القليب في الوسط. هانتوما نوريكم رشمه كي كتجي على شكل هاد الورده بحال الاولى، غير هاديك بنديرو فيها الشوكولاط غادي في وسطها القليب. والرشمه الثانيه نحيدوها بشويه، نحيدو من وسط هاد القليب تجي على هاد الشكل هذا. باش نحطها لكم في الكف تاعي باش يبان القليب
شتوها. ونكملو بهذا الشكل، نديرو وحده ما فيهاش الزواقه وحده فيها قليب، وحده عاديه وحده فيها قليب، ونكملو هكا. هادو غادي نلصقوهم بالكونفيتير. الطاوه الثالثه كما كتشوفوا بنات، ها هي كملتها، ندخلها حتى هي الفران. ندوزو دابا للشوكولات. عندنا الشوكولات هنايا القياس اللي بغينا، غنجيروه في حمام مريم كما كتشوفوا ونخليوه يذوب على خاطرو. بعد ما ذوبنا الشوكولات ديالنا في حمام مريم، زيد ليه شويه تاع الزيت. هانتوما غادي نخويوه في هاد القوالب هادو، نعمرو هاد الجنيبات هادو بالشوكولات. نجي ناخدو معلقه ونخويوها هكايا في الجنيبات. غير هكا شويه نعمرو هاد الجنيبات هادو. نزيدو هنايا شويه. نجي طلعتها شويه باش تشراليتيها هكا. نعمرو هاد الحاشيات مزيان بالشوكولات خلطه. نتوما كما كتشوفوا غادي ندخلوهم دابا للثلاجه تيجمد لينا هاد الشوكولات مزيان. نكملوا الشوكولات الاسود ديالنا بنفس الكيفيه، وغندوزو دابا للشوكولات الابيض حتى هو بنفس الطريقه. زدت عليه شويه الزيت، غادي نديرو في حمام مريم يذوب. من بعد ما ذوبنا الشوكولات كما كتشوفوا الشوكولات الابيض غادي نديروه، خدمتي بمعلقه صغيره، كل معلقه نعمرو بها الدواره هادي ونعمروها مزيان. نكملو هاد عمرنا كما كتشوفوا هادو ديالنا، غادي ندخلوهم للفريغو حتى هما تيشدوا راسهم. كما كتشوفوا ها هو البلاطو ديالي، هادي كما كتجي، وها الاخرى، وهاد الجوج، والشوكولات ديالي ها هو. عندنا هنا الكونفيتير السائل، وعندنا هاد اللعيبات هادو صيفط الراجل مع الحجر الصحه البنات.
صيفطو يجيب ليا دوك الذهبيين ما لقاوهمش، جاب ليا هادو غادي نهتي بهم ماشي مشكل. عرفتو مع الحجر الصحي دابا ما تنخرجوش، واحد اللي تيخرج في الدار. غادي ناخدو هاد الشكل هذا الطويل وغادي ندهنوه بالكونفيتير، غادي ندهنوه بالكونفيتير وغادي نلصق فيها هكا طريف هكا تشكلو كما كتشوفوا، ونديرو هاد العقيقات من الداخل شويه العقيقات. ناخدو وحده اخرى ندهنوها بالكونفيتير ونلصقو فيها الزويويقه ونديرو فيها العقيقات من الداخل. دابا الحال سخون، هادي خصنا ندخلوها للثلاجه باش ما يذوبش لنا الشوكولات. غادي نمشيو بنفس الشكل ندهنو بالكونفيتير ونلصقو طريف تاع الشوكولات بتوه، ونديرو هاد العقيقات في الوسط، شويه العقيقات الديكور. نمشيو هكا ثم نلصقتو العقيقات في الوسط شويه الديكور وصافي. نجي ناخدو وحده اخرى بنفس الشكل كونفيتير ونكملو بهذه الطريقه البنات، بنفس الطريقه نكملو. نعطيكم هادو لي صايبت كيف كيجيو. دابا غادي ندوزو الشكل الاخر اللي بشكلاط البيض. كما كتشوفوا كيخرج لنا شكل مع الدائره. عاوتاني كناخدو الكونفيتير عندنا الكونفيتير هنا وكندهنو الدائره ديالنا بالكونفيتير ونحطو في وسطها الشوكولات هكايا، نديرو في وسطها هاد العقيقات من الوسط كما كتشوفوا. الشكل تيجي زوين. كنعاودو بنفس الشكل نديرو الكونفيتير ونلصقو عليها الشوكولات ونديرو العقيقات في الوسط. تيجي شكل تيجي زوين. ونكملو بنفس الطريقه كلها تنكملو هاد الشكيلات ديالنا. كيف ما كتشوفوا هذا الشكل الاول ديالي وهذا الشكل الثاني، باقي ليا الشكل الثالث غادي نشاركو معكم حتى هو. بالنسبه للشكل الثالث غادي نلصقو هكايا بالكونفيتير جوج شكيلات هكايا، ثم نديرو الكونفيتير هكايا في الوسط. دارت ليا هادي نديرو وحده اخرى بهذا الشكل هذا. عندنا هنا الكوك وغناخدو هاد الفوق ديالها غير هاد النص غندهنوه بالكونفيتير ونديروه في الكوك كما كتشوفوا. ونكملو بنفس الشكل، شدو وحده نديرو لها الكونفيتير نلصقوها بهذا الشكل هذا وندهنو غير النص ديالها بالكونفيتير وندوزوه في الكوك. على هذا الشكل كتجي زوينه. دقيق ما تنسات هذه ماشي مشكل، نحيدوها نديرو وحده اخرى. كما قلت لكم تتخرج كميه كثيره ولا عندكم طبعات
عجبو شكلو اللي عجبكم ديروه بالشوكولاط، ديروه باش ما اللي متوفر عندكم. كملوا هكايا. متنساوش بالكونفيتور من الداخل، وندهنو كما قلنا غير النص ونجروه في الكوب. نتوما بدو تخليوه غير هكا، خليوه بيديروا فوق كاوكاو مهرمش اللي متوفر عندكم، بتزوقوا بالشوكولات، خطوط ديال الشوكولات اللي متوفر عندكم. انا بدلت حيت درت هذوك 2 كيلات بالشوكولات، هادي درت ليها الكوك. كما كنقول الجمال اللي متوفر ديروا قد خليوه هكا الكونفيتور في الوسط باش يجي فيها القليب هكايا يبان فيه لكم. بتخليوها غير هكا، بدا خليوها اللي حبات خاطركم. انا تنفضلها هكايا. ديروا هاد الجنيب ونكملوا الحلوه ديالنا بهذا الشكل هذا، ونتلاقى مع شكل نهائي ديال الحلويات ديالي بثلاثه تشكيلات ديالي بثلاثه. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالي كي تيجي زوين. عندنا هنايا هذا اللي درت ليه الشوكولاط كحل، كيشدو دوك العكيكات تيجيو زوينين في الوسط، وهذا اللي لصقت 2 درت لهم الكونفيتير ونص بالكوك، وعندنا هذا اللي بالشوكولاط الابيض كما كتشوفوا. وهنايا شاطوا ليا واحد 3 ما بقاش ليا الشوكولاط الابيض، ودرت لهم الشوكولاط الكحل تا هما عطاو منظر زوينين. شوفوا البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي عند امل مراكشيه. كنتمنى يعجبكم الصابلي ديالي وتجربوه وتخليو لي التعليقات ديالكم، وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتوا، الله يسر لكم الامور. ومرحبا بكم عندي، وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وما تنساوش جيم والتعليقات اللي قلت لكم تتحفزني وتزيدني لقدام. ومرحبا بكم عندي، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد.